إذا تلوج في حصة متاع يوغا كاملة تحرك لك بدنك الكل وتحسن في القوة والمرونة متاعو، الحصة هذه مناسبة ليك. تنجم تعاودها برشا مرات في جمعتك ومناسبة للمستويات الكل. كي تبدا حاضر، اقعد على ركيبك وابعد فخاذك على قدامك، جيب زوز يديك على فخاذك، سكر عينيك، هبط دقنونتك على صدرك. استغل بداية الحصة باش ترجع للنفس متاعك. كل مرة اجبد الهواء من خشمك املي صدرك، وخرج الهواء من خشمك ولا من فمك. هز توا راسك على كتفك اليمين، خلي عينيك مسكرة، وبعديك رجع راسك في الوسط وهز راسك على كتفك اليسار. اقعد هكا صور شطر دور براسك من اليمين لليسار، تحرك ديما مع النفس متاعك. إذا رقبتك مرتاحة تنجم تولي تصور دور كاملين. اقلب تو في الاتجاه، اقعد صور دور براسك ديما مع النفس متاعك. رجع توا راسك في الوسط، تنجم تحل عينيك. دخل صوابع يديك في بعضهم وابدا دور في ال wrists متاعك في الاتجاه اللي تحب عليه. تنجم تكبر في الحركة، تولي زادة تحرك مرافقك وكتافك. رعش توا يديك واجا الوضعية table top. جيب كتافك على يديك وفخاذك على ركيبك، وابدا تدرجح من اليمين لليسار بالسياسة باش هكاكا تزيد تسخن شوية ال wrists متاعك. ارجع توا ل table top، اجبد الهواء غرق ظهرك، اغزر قدامك، خرج الهواء قوس ظهرك، اغزر اللوطة، وعاود هكا 3 مرات مع النفس متاعك. آخر مرة. خلي توا ظهرك مقوس، هز حزامك على اليمين، بعديك رجع حزامك في الوسط، غرق ظهرك، بعد هز حزامك على اليسار وعاود قوس ظهرك. اقعد هكا صور دور بحزامك وانت تسخن في ال spine متاعك. اقلب تو من الاتجاه، اقعد صور دور بحزامك ديما وانت تسخن في ال spine متاعك. ارجع توا ال table top وهبط زوز مرافقك على القاعة باش تلقى روحك في table top اما على مرافقك. تنفس لهنا، اجا توا على صوابع ساقيك، طلع ركيبك من القاعة باش تلقى روحك في plank. خلي حزامك فرد مستوى هو وكتافك، نجم تغزر اللوطة باش ترتح رقبتك. تنفس هوني شوية، حاول تنفس من الجناب متاع رواريك باش كرشك ما تبداش تتنفخ وتتفش. اجبد الهواء هوني آخر مرة، خرج الهواء بالقوي من فمك وهبط توا بالسياسة كرشك على ال mat. خلي صدرك الفوق، اغزر قدامك باش تلقى روحك في sphinx. ابعث كتافك التالي، اجبد الهواء هوني، خرج الهواء، هبط صدرك على القاعة، دز القاعة وارجع لل table top. اجا توا على صوابع ساقيك، طلع حزامك الفوق، downward facing dog. طول مليح في ال spine متاعك وابدا هوني pédaler باش تزيد تسخن ساقيك. ركح توا زوز ساقيك، كان قدامك ما تمسش القاعة ميساج، مهم ال spine متاعك هي اللي طويلة. اجبد الهواء، هز ساقك اليمين الفوق وحل ركبتك اليمين على اليمين، واثني توا ركبتك اليمين. اجبد الهواء هوني، بعد هز ركبتك اليمين لقدام وحط ساقك اليمين بحذا يدك اليمين باش تلقى روحك في lizard pose. جيب توا يدك اليمين على جنب اليمين متاع جبينك وهز مرفقك اليمين الفوق. تويستي على اليمين. تنفس لهنا، عندك ال option باش تهبط ركبتك اليسار على ال mat. رجع توا يدك اليمين على ال mat باش تعاود تلقى روحك في lizard pose. جيب توا ساقك اليسار القدام بحذا يدك اليسار، اثني زوز ركايبك باش تلقى روحك في squat، وهز زوز يديك مطلوقة لتالي. لصق صدرك على فخاذك، اغزر لوطة باش ترتح رقبتك وتنفس لهنا. خلي الوزن متاعك على قدامك. نفس هوني. رجع توا زوز يديك على ال mat وابدا اطلق ساقيك بالسياسة لوين تنجم، وخلي الفوقاني متاع بدنك الكل يجبدك اللوطة. رجع توا زوز يديك على ال mat وخر زوز ساقيك التالي باش تلقى روحك في plank. option باش تهبط ركيبك على ال mat. اجبد الهواء، دز القاعة، ابعث كتافك القدام، بعد ابدا اثني مرافقك chaturanga. هبط صدرك بالسياسة بالسياسة حتى لين يمس القاعة. option باش تعمل sphinx كيما قبيلة، والا باش تطلع صدرك في كوبرا. حل مليح صدرك، خلي ال pelvis نتاعك لاصق في القاعة. اجبد الهواء هوني، خرج الهواء، هبط صدرك، هز حزامك الفوق، downward facing dog. اجبد الهواء توا، هز ساقك اليسار الفوق، حل ركبتك اليسار على اليسار واثني ركبتك اليسار. اجبد الهواء هوني، خرج الهواء، هز ساقك اليسار القدام، حطها بحذا يدك اليسار باش تلقى روحك في lizard pose. نفس لهنا، خلي توا يدك اليمين على ال mat وجيب صوابع يدك اليسار على يسار جبينك، بعديك هز مرفقك اليسار الفوق، تويستي على اليسار. عندك ال option باش تهبط ركبتك اليمين على ال mat. نفس لهنا في ال twist نتاعك. راجع توا يدك اليسار على ال mat باش ترجع لل lizard pose، وجيب توا ساقك اليمين القدام بحذا يدك اليمين. خلي ركيبك مثنية باش تلقى روحك في squat. خلي الوزن نتاعك على قدامك، تنجم تهز صوابع ساقيك باش هكاك تتاكد ان الوزن نتاعك على قدامك. المرة هذه هز زوز يديك القدام مطلوقة وخلي صدرك على فخاذك. اغزر لوطة باش ترتح رقبتك وتنفس لهنا. خلي الوزن نتاعك كله على قدامك. اجبد الهواء هوني اخر مرة، خرج الهواء، رجع ايديك على ال mat، اطلق ساقيك بالسياسة لوين تنجم. خلي الفوقاني متاع بدنك الكل يجبدك اللوطة. حل توا صوابع ساقيك على جناب وابدا اثني ركيبك بالسياسة بالسياسة، غرق فخاذك اللوطة حتى تلقى روحك في malasana. هوني عندك ال option باش تحط مخادد والا des blocs تحت قدامك اذا ما يمسوش القاعة. نجم تخلي يديك على ال mat، نجم زاده تجيبهم في ال prayer قدام صدرك. اغزر قدامك، نفس لهنا. مرة أخرى إذا قدامك ما يمسوش القاعة ما يسالش. رجع زوز يديك على ال mat، دز القاعة وابدأ اطلق ساقيك بالسياسة. رجع ساقيك موازية لبعضهم، حط زوز يديك على ال mat وخر ساقيك التالي، plank pose. option باش تهبط ركيبك على ال mat. اجبد الهواء، دز القاعة، ابعث كتافك القدام، بعديك خرج الهواء، اثني مرافقك بالسياسة chaturanga. اهبط في عقلك حتى لين صدرك يمس القاعة. option باش تعمل sphinx، cobra، ولا باش تطلع فخاذك في upward facing dog. حل مليح في صدرك، اجبد الهواء هوني، خرج الهواء، downward facing dog. اجبد الهواء توا، هز ساقك اليمين الفوق موازية لساقك اليسار، بعديك اثني ركبتك اليمين وجيب ساقك اليمين ما بين زوز يديك، هز ايديك وصدرك الفوق، high lunge. اجبد الهواء هوني، طول في ال spine نتاعك، خرج الهواء complètement. حل توا زوز يديك على جناب، اطلقهم وجيب يدك اليمين فوق يدك اليسار، اثني مرافقك وحاول هوني لصق زوز الكف نتاع زوز يديك في بعضهم، حتى كان ما لصقوش لبعضهم ما يسالش، باش تلقى يديك في eagle pose. عندك ال option باش تقعد هوني، وتنجم زاده تهز شوية مرافقك الفوق باش تزيد back bend صغير. نفس شوية لهنا. رجع توا مرافقك قدامك واطلق ساقك اليمين بالسياسة. نجم تقدم شوية ساقك اليسار، خلي الوزن متاع بدنك على ساقك اليمين وابدا هز ساقك اليسار الفوق وهبط في صدرك اللوطة باش تلقى روحك في warrior 3. خلي ساقك التيلانية flex، اغزر النقطة ثابتة قدامك. عندك ال option باش تهبط يديك على ال mat. تنفس لهنا، حاول القى ال balance بتاعك في عقلك. اغزر النقطة ثابتة في القاعة، الحاجة هذه تنجم تعاون في ال balance. جيب توا زوز يديك على ال mat، ابدا بالسياسة بالسياسة، اثني ركبتك اليمين باش تلقى روحك في low lunge. حط زوز يديك على ال mat وخر ساقك اليمين التالي، plank pose. option باش تهبط ركايبك على القاعة. اجبد الهواء، دز القاعة، ابعث كتافك القدام، خرج الهواء، اثني مرافقك بالسياسة، chaturanga حتى لين صدرك يجي على القاعة. option باش تعمل sphinx، cobra ولا upward facing dog. اجبد الهواء هوني، خرج الهواء، downward facing dog. اجبد الهواء توا، هز ساقك اليسار التالي موازي لساقك اليمين، خرج الهواء، اثني ركبتك اليمين، جيب ساقك اليسار ما بين زوز يديك، هز صدرك وزوز يديك الفوق، high lunge. اجبد الهواء، طول في ال spine متاعك وخرج الهواء بالقوي من فمك. جيب توا زوز يديك على جنب مطلوقة وبعد القدام، حط يدك اليسار على يدك اليمين، اثني مرافقك وحاول لصق الكف متاع زوز يديك في بعضهم. option باش تقعد هوني مرافقك القدام، والا باش تهز شوية مرافقك وغزرتك الفوق باش تزيد back bend صغير. تنفس لهنا. رجع مرافقك في الوسط اذا طلعتهم واطلق توا ساقك اليسار. قدم شوية ساقك التيلانيه وابدا توا هز ساقك اليمين الفوق وهبط في صدرك، warrior 3. option باش تجيب يديك على ال mat، اغزر النقطة ثابتة اللوطه وتنفس لهنا. flexi ساقك اليمين، جيب توا زوز يديك على ال mat وابدا اثني بسياسة ساقك اليسار وجيب ساقك اليمين على ال mat باش تلقى روحك في low lunge. هز توا ساقك اليسار التالي باش تلقى روحك في plank pose. option باش تهبط ركيبك على ال mat. اجبد الهواء، دز القاعة، ابعث كتافك القدام، خرج الهواء، اثني مرافقك، chaturanga. هبط صدرك بالسياسة حتى يجي على القاع. option باش تعمل sphinx، cobra ولا upward facing dog. اجبد الهواء هوني، خرج الهواء توا، هبط ركيبك على القاعة وارجع ال table top. خلي توا حزامك على ركيبك واطلق يديك القدام، هبط جبينك على ال mat، puppy pose. عندك ال option باش تهبط مرافقك على القاعة باش هكاكا تسهل الوضعية. زيد نفس آخر مرة، دز القاعة، طلع صدرك، إجا أرقد على كرشك وعلى مرافقك في sphinx pose. وتوا هبط صدرك واطلق زوز يديك التالي بحذا فخاذك. طلع توا زوز ساقيك من ال mat، استعمل القوة متاع ال glutes وال hamstrings متاعك. تنجم تقعد هوني وتنجم زيادة تطلع صدرك ويديك وتغزر قدامك في locust. نفس لهنا. عندك ال option باش تجيب يديك على ال mat كان تستحق. اجبد الهواء هوني اخر مرة وخرج الهواء، هبط صدرك بالسياسة، جيب زوز يديك قدامك، اعمل بيهم خده، حط جبينك على يديك وارجع شوية للنفس نتاعك. رجع يديك بحذا صدرك، دز القاعة وارجع اقعد على ركيبك، حط فخاذك على قدامك، جيب توا يدك اليسار على فخذك اليمين واثني يدك اليمين ورا ظهرك، اجبد الهوي طول في ال spine متاعك، خرج الهوي twist ي على اليمين، اغزر فوق كتفك اليمين. رجع ال torse متاعك في الوسط. جيب توا يدك اليمين على فخذك اليسار، اثني يدك اليسار ورا ظهرك، اجبد الهوي طول في ال spine متاعك، خرج الهوي twist ي على اليسار، اغزر فوق كتفك اليسار. رجع توا ال torse متاعك في الوسط. جيب توا زوز فخاذك على اليمين، حط يدك اليسار على ال mat متاعك، اجبد الهواء طلع في يدك اليمين الفوق، خرج الهواء ابعث الفوقاني متاع بدنك على اليسار، حس ب stretch في الجنب اليمين متاع بدنك. نفس لهنا في ال side bend متاعك. رجع توا يدك اليمين على ال mat باش نقلبو. هز فخاذك على يسار ال mat متاعك، حط يدك اليمين على ال mat، اجبد الهواء، هز يدك اليسار الفوق، خرج الهواء ابعث الفوقاني متاع بدنك على اليمين، حس ب stretch في الجنب اليسار متاع بدنك. نفس لهنا. رجع توا يدك اليسار على ال mat متاعك وجيب زوز ساقيك قدامك، لصق قدامك في بعضهم، اثني ركيبك، حلهم كيما ورق الكتاب، حط زوز يديك على ساقيك وابدا هوني هبط صدرك بالسياسة بالسياسة. تنجم هوني تقوس ظهرك، خلي الفوقاني متاع بدنك الكل يجبدك اللوطة، خلي رقبتك مرتاحة، سكر عينيك وتنفس هوني في آخر وضعية متاع الحصة. كل ما تحس بأفكارك بدأت تهرب بيك، حاول رجع تركيزك على النفس متاعك وحس بمفعول الحصة على بدنك. نجم توا تطلع صدرك بالسياسة بالسياسة، خلي رقبتك آخر حاجة. تنجم تحل عينيك. يعطيك الصحة على وقتك والطاقة متاعك، إن شاء الله تكون الحصة عاونتك باش تحس روحك خير. نتقابلوا مرة جاية.